اكستنشن ده هتعمل اخضر. بيلا ايليش كانت عامله اللون ده. هو هتعملي ايه؟ ثانيه واحده، اوعي تعمليه في حواجبك بالله عليكي. ايه ده؟ مين الصهيوني الماسوني اللي جات له الفكره دي؟ ليه؟ طب ليه؟ دماغك فيها ايه؟ طب اللي عملت كده يعني تخيل ما نزل ديت مع واحده عامله كده اهو. انا مش عارف، مش والله العظيم هشدها لك كده اشوف يمكن عينها تتقلع في ايدي او اي حاجه. يعني ايه العبط ده؟ تنفع شخصيه في لعبه مثلا حاجه كده يعني، او حاجه رعب مثلا يعني. عامه مش حلو يعني والنبي يا جماعه تبقاش موضه دي بجد بجد يعني. مش عارف يعني هروح اعيش بره لو دي بقت موضه في مصر.